المصارعة الحرة لعبة تتطلب القوة واللياقة البدنية، فمن الطبيعي أن يكون المصارعون ذو أجسام قوية ومفتولة العضلات. أما أن يكون المصارع حجمه لا يصدق فهذا ما يلفت الانتباه، فهناك الكثير من المصارعين الذين صعدوا على حلبة المصارعة وكانوا عمالقة بالفعل. فعلى مر السنين شاهد الجمهور هؤلاء العمالقة وهم يتنافسون مع بعضهم البعض وسط حالة من الحماس. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أضخم 20 مصارع في تاريخ المصارعة الحرة. أندريا العملاق. يعد أندريا المعروف بالعملاق أثقل مصارع شهد تاريخ المصارعة الحرة، ولقب بذلك لثقل وزنه. اسمه الحقيقي أندريا روسيموف، وكان مصارعا فرنسيا مولود في 19 من مايو عام 1946، وقد كان مصابا بمرض العملاقة وملقب بعجيبة الدنيا الثامنة، وكان يصارع في اتحاد WWF المعروف الآن ب WWE، وتوفي في 27 من يناير عام 1993 إثر أزمة قلبية حادة عن عمر 46 سنة. وفي عام 1993 كان أول من كرم في قاعة المشاهير، وكان وزنه 215 كيلوغراما وطوله 224 سنتيمترا. يوكوزونا. اسمه الحقيقي رودني أغاتوبو، وهو مصارع أمريكي سابق من أصل ساموائي، وتوفي عام 2000 عن عمر 34 عاما، ووزنه 291 كيلوغراما وطوله 193 سنتيمترا. فيدر. اسمه الحقيقي ليون وايت، من مواليد عام 1955، ويبلغ وزنه 200 كيلوغراما وطوله 196 سنتيمترا. إرسكويك. اسمه الحقيقي جون تينتا، ولد عام 1963، كان مصارعا كنديا معروفا على الحلبة باسم إرسكويك أو الزلزال، لأنه كان يقفز عدة قفزات يهز بها الحلبة، وكان وزنه 209 كيلوغراما وطوله 198 سنتيمترا. اعتزل عام 2004 وتوفي عام 2006 عن عمر يناهز 42 عاما. راكيشي. اسمه الحقيقي سلوفا فاتو، وعمره 52 عاما، ودخل إلى عالم المصارعة عام 1985، وهو والد المصارعين التوأم جاي أوسو وجيمي أوسو. ووزن راكيشي 193 كيلوغراما وطوله 185 سنتيمترا. تايفون. اسمه الحقيقي فريد إليكس أوتومان، وكان معروفا على الحلبة باسم تايفون أي إعصار. ولد عام 1956، ويبلغ وزنه 174 كيلوغراما وطوله 191 سنتيمترا، وكان صديقا لإرسكويك، وكونا معا فريق الكوارث الطبيعية. اعتزل تايفون المصارعة عام 2001. كيفن ناش. هو مصارع سابق وعضو في قاعة المشاهير، وعمره 62 عاما. اشتهر بالظهور في فيلم المعاقب بشخصية الروسي الضخم الذي هاجم بطل الفيلم في شقته. يبلغ وزنه 149 كيلوغراما وطوله 208 سنتيمترا، وقد فاز كيفن ناش ببطولة العالم 6 مرات. كينج كونج بوندي. اسمه الحقيقي كريستوفر ألان، من مواليد عام 1957، هو مصارع سابق يبلغ وزنه 208 كيلوغرامات وطوله 193 سنتيمترا. سيلفا العملاق. حاول WWE دائما تسكير المعجبين بكبر أو ارتفاع مصارعيهم ببساطة عن طريق إضافة صفة إلى أسماءهم. جاء سيلفا من البرازيل، وبلغ العملاق طوله ما لا يقل عن 7 أقدام ووزنه 175 كيلوغراما. انضم سيلفا في أواخر عام 1997، ولم يكن لدى سيلفا العملاق مسيرة طويلة مع WWE. كين.
اسمه الحقيقي جيلين جاكوبز، من مواليد عام 1967، ويبلغ وزنه 147 كيلوغراما وطوله 213 سنتيمترا، وقد قدم مستوى رائعا في WWE على مدى 13 عاما منذ بداية اشتراكه بها، ويعتبره البعض من أساطير المصارعة، ولا يزال يتمتع بشعبية كبيرة من قبل مشجعين المصارعة. جونزاليس العملاق. في حين أن معظم محبي WWE يتذكرون أندريا العملاق كأكبر رجل يتنافس على الإطلاق على الشركة، إلا أنهم غالبا ما ينسون العملاق جونزاليس، فقد لعب شخصية شريرة في WWE، ويعتبر هو أطول نجم سوبر في تاريخ الترفيه الرياضي. ولد عام 1966 في الأرجنتين، واعتزل المصارعة في عام 1995، وقد كان لاعب كرة سلة قبل أن يتجه للمصارعة الحرة، وقضى فترة قصيرة في الشركة، لكنه تمكن من إحداث تأثير سيسمح له بالبقاء في كتب التاريخ إلى الأبد. وكانت أشهر مبارياته أمام أندرتيكر في ريسلمانيا 9، حيث فاز الأخير بسبب استخدام العملاق لمادة منومة ضد الحانوتي، ما أدى لإلغاء المباراة وفوز الأخير. وتوفي جونزاليس في عام 2010، وكان وزنه يبلغ 210 كيلوغرامات وطوله 244 سنتيمترا. بيج شو. اسمه الحقيقي بول وايت، وعمره 49 عاما، ودخل عالم المصارعة عام 1995، ويبلغ وزن بيج شو 174 كيلوغراما وطوله 213 سنتيمترا، وقد لعب في اتحاد WWE وفاز بجميع ألقابه. وواجه البيج شو العديد من الخصوم الصعبين أمثال بروك ليسنر وبوكر تي وجون سينا وتريبل اتش والأندرتيكر وخلافهم. ذا جريت كالي. هو مصارع هندي متقاعد، عمره 45 عاما، دخل عالم المصارعة عام 2000، ووزنه 157 كيلوغراما وطوله 216 سنتيمترا، وكان جبلا داخل الحلبة، مما جعل حياة خصومه صعبة للغاية. وفي حين أن معظم جماهير WWE سيتذكرون ذا جريت كالي باعتباره أطول مصارع رأوه على الإطلاق في حلبة WWE، ولكن هو في الواقع خامس أطول رجل يصارع في WWE. مارك هنري. حصل على لقب أقوى رجل في العالم وعمره الآن 50 عاما، ودخل إلى عالم المصارعة في عام 1996، واعتزل في عام 2017، ووزنه 160 كيلوغراما وطوله 193 سنتيمترا. برون سترومان. اسمه الحقيقي آدم جوزيف، عمره 38 عاما، وكان عضوا في فريق المصارعة المرعب عائلة وايت. يبلغ وزنه 175 كيلوغراما وطوله 203 سنتيمترات. جوردان أوموغوبين. وقع جوردان أوموغوبين مع WWE في أكتوبر عام 2018 إلى جانب العديد من المصارعين الآخرين، وبرز حرفيا كنجم فريد من نوعه. ينحدر أوموغوبين من نيجيريا، وكان لاعب كرة سلة جامعي قبل أن يقرر تجربة الرياضة القتالية. يصارع أوموغوبين في WWE الآن، حيث تنافس في العديد من العروض المباشرة. بيج دادي. اسمه الحقيقي نيلسون لي، دخل إلى عالم المصارعة في عام 1993، وتوفي عام 2014 عن عمر يناهز 43 عاما، ووزنه 230 كيلوغراما وطوله 206 سنتيمترات. جون ستود. يعد جون ستود من أكثر المصارعين شهرة في عالم المصارعة الحرة، ويتميز بحركته الشهيرة بودي سلام، والتي قضى بها على أندريا العملاق وبوب باكلاند في أكثر من مباراة. أندرتيكر.
أندرتيكر هو واحد من المصارعين المشهورين ذو الوزن الثقيل، وقد تميز بقوته الشديدة خاصة في مواجهة جميع خصومه. وحصل تيكر على بطولة العالم 7 مرات، كما حصل على حزام ال WWE 15 مرة، وحزام العالم للوزن الثقيل 50 مرة. دون ليو جوناثان كان يطلق على دون ليو جوناثان لقب العملاق مورومون، وعاصر زمن كوالسيكي، وكان لديه عدد من اللقاءات الشهيرة مع سامارتينو للحصول على لقب WWF، وتحدى أيضا بيدرو موراليس على الحزام.